السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله كلكم بخير. بنات راح اخذكم وياي، رحنا سفرة الاربيل وراح اخذكم وياي واشوفكم الطريق، اشوفكم الاسواق، يعني اللي رحنا بيها، اللي رحنا لها، اللي قدرت اصور بيها راح اشوفكم اياها اول باول. راح اعوفكم ويا الفيديو تكملونه للنهاية. طبعا الصوت اني لغيته لان بي اغاني ويصير بيها حقوق، فاكثر المقاطع راح تشوفوها صوت لاغيته او منصيته كلش، لان مثل ما قلت لكم حاطين اغاني ويصير بها حقوق مال طبع ونشر. هذا اول يوم للرحلة، اول يوم رحنا بيه، وان شاء الله اشوفكم باقي الفيديوهات والجولات، وان شاء الله تعجبكم الفيديوهات الجاية حبايب قلبي. وهنا رحنا لهاي الالعاب، وطبعا هنا كيتني البرد، ما كنت اتوقع هيك الجو بارد. اكثر شي البرد بالليل، يعني ويا المغربية يصير باردة. هذا بنفس اليوم مالت الرحلة من وصلنا، يعني ارتاحنا لنا في ساعتين هيك 3، وبعدين طلعنا لهاي الجولات. هنا ألعاب يعني ما دخلت لها، ما عجبني أدخل لها، يعني ألعاب مال أطفال. بس ما أقولكم على البرد مو طبيعي، وبالنهار حارة. وهنا حسين تعرف له على ولد من الحملة، وبدوا يلعبون هاي الفيشة، يمكن اسمها فيشة ما أعرف اساميهن. وكالعادة حسين لازم يغلب. هذا بنفس المكان، هاي القاعة مال التزلج، هذا كله ثلج بنات. المكان بارد عباك طابة فريزر مال ثلاجة. يلا حسان. بعد ثلج. طبعا ما قدرنا لا أنا ولا حسين ولا قدرنا نطب هنا، بس نتفرج وبس، لأن كل صعبة نتفرج أحسن لنا، أحسن ما نوقع ونتأذى. وهاي الغرفة هنا رجعنا مالتنا. للفندق حبايبي، وراح راح أشوفكم إياها الغرفة وكملوا هاي الفيديو. الغرفة. مع السلامة. هذه القفل مالتها، وهذا هم قفل، وهاي الغرفة. شوفوا طبعا هاي مراية، وهذا كنتور، وهذه ملحقات اللاخ مال الغرفة، وهذا المنظر مالتها، هذا المنظر مالتها، هذا المنظر مالتها. وهنا حسوني هذه، وهذا المنظر الثاني. خلينا نشوف، والله احنا بعدنا ما مستطلعين المكان. هذا يعني مدرسة، يمكن مدرسة هذه. هذا وهذا ميز تواليت. هسه نشوف حاطين شاحنات، ميز تواليت. هذه الغرفة الثانية، هاي ثلاجة، ذاك الميز تواليت، وهاي الشرابي، وهنا الكنتور. هسه نشوف الحمام. شوف هذا الحمام. طفين السبالت يا معود باردة. هاي الشاور. ها حسوني طفيت. طبعا حسين طفانا الكهرباء. هذا الشاور. وهذا الحمام. وراح انهي لكم الفيديو هسه. راح نروح ننام، نرتب غراضنا ونروح ننام، وان شاء الله اشوفكم كل الرحلة واشوفكم وين ما نروح. يلا حبايب قلبي، مع الف الف سلامة، مع السلامة. هذه شنو نفس المنظر مال ذيك الغرفة. يلا حبايبي، مع السلامة.